يبارك فيكم. يعني يمكن يكون انا اقلكم في الدرجه العلميه، انا ست عجوزه. الله يخليك يا فندم. لكن بما ان ربنا سبحانه وتعالى اراد ان انا تبقى موجوده في هذا المكان، كل اللي موجودين بناتي واخواتي وهيبقى في احفاد طبعا ان شاء الله في الامانه. احنا عايزين باذن الله سبحانه وتعالى الكلام اللي احنا قلناه ده كله، اللي انا شايفاه الهدف منه ان احنا نعمل انتشار للحزب، يبقى لنا اسمنا، يبقى لنا مكاننا، يبقى من ما نقولش ان هو حزب ورق زي ما كان بيحصل قبل كده. لا، ده حزب ليه خدمات، هو عباره عن جمعيه خيريه كبيره شويه باختصار. واخد بال سيادتك؟ بما ان هذا الامر كذلك، يبقى مطلوب مننا ان احنا نتكاتف، نبقى ايد واحده. الدكتور مهدي اخويا، انا مش موجوده، الدكتور مهدي هيسد مكاني، الدكتور مهدي مش موجود، انا هسد مكانه، ده شرف كبير ليا. واخد بال سيادتك؟ البنات بناتي، بما ان انا اتحطيت في المكان ديت هيبقوا كلك نتمنى، وده شرف ليا ان انا مش موجوده، هتسد مكاني الدكتوره عزه، هتسد مكاني الاستاذه شيماء، هتسد مكاني الاستاذه صاحبه الاكاديميه الاستاذه ولاء، وده شرف كبير ليا. نبقى نتعامل زي ما كنا بنتعامل يا فندم في الشباب والرياضه، بروح التيم ايد واحده. سبحان الله العظيم، لان انا كنت بشتغل في الشباب والرياضه. طبعا احنا عارفين ان احنا اكيد يعني في لائحه احنا ماشيين عليها لسه، يعني زي ما بنقول ده الف ب بالنسبه لي اول لقاء كون موجوده على الامان المراه في محاماه. اكيد في لائحه احنا بنمشي عليها. اللائحه اللي احنا بنمشي عليها دي ما شاء الله لا قوه الا بالله، طبعا انت ما شفتش حاجه. عايزين نعرف انا ايه اختصاصاتي، انا ايه اللي في ايدي ممكن نعمله، علشان خاطر زي ما بنقولوا كده بالنسبه للمراه ندور على كل ما يخص المراه، وخاصه المراه اللي هي شايلانه على دماغها، الست اللي بتصحى الساعه 3 صباحا ومش موجوده اساسا، المجتمع بيعتبرها كم مهمل. لا، ده هي دي اللي شايلاني، ده هي دي قبلي، اللي انا بننزل الساعه 9 لا جايبه لي الخضار وجايبه لي الفاكهه وجايبه لي العيش، وانا بنقعد زي الباشا كده ناخد منها، وهي بتجيلي بيه لحد البيت. ديت لازم نشيل على دماغي وندعمها ونجيبها هنا ونحسسها بذاتها. ليه؟ لان هي ديت اللي عايزه تحس بذاتها. او الراجل الغلبان اللي قاعد في الغيط ديت مطحون يا دوبك، يعني بيقوم الصبح يروح يجيب الاجره ويروح ينام يقول له هتكون طول النهار. الراجل ده لازم يحس بذاته، والناس دي ما بتحسش بذاتها غير يوم الانتخابات، وهم دولت اللي بيطلعوا عناصر ومش عناصر شويه. لا، ده انا لازم نروح نقابل قداسه المسؤول على الكنيسه مثلا في ام حمادي، او على الكنيسه في عند بدمتيوم، ونقول له انا عايزه ناس من عند سيادتك ترشحهم لي سيادتك، مش هناخد من بره. لا، ده انا لازم نخبط على الباب ونشوف الكبير الاول ونقول له الساده المسؤولين، انا عارفه يعني ما شاء الله كل القيادات الموجوده على مستوى مركز ام حماده موجود على الترابيزه اللي احنا قاعدين عليها. عايزين التعريفه بتاعه الاجره من مجلس المدينه، وارقام الخطوط الساخنه. لما يوقفني واحد بتاع توك توك عشان يجيبني من دمتيو لحد هنا ويقول لي عايز 40 جنيه